قصدي السيدة الموب une autre victoire دا شرق سنين في الماتش هي وال buteur شيك ماركين ال but دا شرق سنين. أزول فلاون، السلام عليكم. Bon، على la victoire هادي، bon، ن remercier كاع صحابي وكاع l'équipe، bon، le staff technique وصحابي على les efforts اللي درناهم كاع في الماتش هذايا، خاطر ما نساوش بلي لعبنا contre une équipe blessée عندهم تخوشي بروماو لهم الادارة تاعهم، برومات لهم بزاف عفايس. Déjà كانوا مقرفين ولاو في هذا الماتش. أيوة. وغالين. برومات لهم des salaires et tout باش تخوشي يديروا maximum باش يربحوا. الحمد لله، ربي وفقنا ودرنا اللي علينا وجبنا الماتش هذا. احكوا في البيتين كامل. Bon، ال but ماشي وحدي، عاونوني كاع صحابي. Bon، but الحمد لله جبنا تنقاطي كاع. قصدي الموب مثل démarrer championnat نو تاع كان يني finalement ثنا bon parcours. الله يبارك. باش راك سينت فيها. Bon، صح، كي بدينا العام كاع كانوا خايفين من هاد l'équipe، كاع تخشي حتى واحد ما دار فيها confiance. À part les supporters تاعها، même les supporters تاعها كانوا مديكوراجي. ايوا، ما قلت دوك نقولوا ما دوك حنا شدي شفناهم الادارة كاع كانوا تخشي ماشي مامنين بالقدرات ديالنا هكذا. Mais دوكا كي رانا هكذايا، c'est le moment باش هما يديروا دوك خلاص دوك. Bon، la semaine prochaine بروماو لنا تخشي. قال لك dimanche ان شاء الله بالك يكونوا deux salaires. ايوا، انا دوك انا نستناو فيهم، لازم لازم لازم، خاطر ما نساوش رانا انا الاولين، les premiers، ما دينا حتى salaire. واحد ما يقدر ما دينا ال salaire، حتى ال salaire. دينا deux primes، شحال من ماتش ربحنا، شحال درنا les nuls، دينا deux primes، هذا واش دينا. هكذاك وخدمتوا وربحتوا. خدمنا وعليهم ما كرهناش وكاع، خاطر ما يخفاش عليك دوك les équipes، تروح l'équipe اللي جات تربح هكذا ما تخلص هكذا تكره. قصدي دوكا la reprise directement، قال لك lundi عندكم prochain match derby، كيفاش راك تشوف؟ Bon، دوك نقدروا نقولوا le match le plus important في ال championnat كاع السنة الجاية مع JSMB. ان شاء الله نكونوا واجدين ليه moralement، physiquement، كلش، نجيبوا la victoire ان شاء الله باش نزيدو كونفيرميو plus en plus. يعطيك الصحه، ربي يوفق.